وتلعبي فيها بطاطا خشينه وتلعبي فيها algéroise. من البارح وانا نستنى هاد la vidéo نديرها لك يا اخي، يا بنت الشيخ ابراهيم الحاج ابراهيم، يا بنت الحاج ابراهيم الجيجلي اللي تخرجي وتعايري بنات بلادك. 58 ولايه، احنا ماشي عنصريين مع بنات بلادنا، فهمتي؟ العنصرية اللي فيك وتعايري صحاب الشرق وتعايري صحاب الغرب ب l'accent ديالهم، بخلايا ويا حوجي وشنو ولا شنو. يا اخي حنا au moins on est des Algériens، حنايا بيناتنا متحدين. انتي عنصريه، انتي دوكي راكي خارجه وتلعبيها وتزوخي وتهضري وتحقري في الناس، تحقريهم باللهجة تاعهم parce que انتي algéroise. انتي ماشي algéroise، انتي ماشي algéroise، انتي مازال l'accent تاع الجواجله، وسامحوني خاوتي الجواجله مانيش نعاير. انتي l'accent تاعك مازالو انتي. حنا ما نقولوش les Algérois، حنا les Algérois ما كاش، بالمستحيل نغلطوا نقولوا كاع، ما نقولوش كاع، فهمتي؟ حنا ما نقولوا لا قال لي لا يقول لك لا تقعد لك. انت مازالك تاك تاك مازالو في فمك وتخرجي تعايري اصحاب برا parce que هما زعما راهم c'est pas des Algériens. يا المسخه، انت ماشي algéroise، فهمتي؟ algéroise لو كان خرجت لنا يماك الله الله بسروال شلقه يا اخي وراكي من سلالة تشكيكن ولا عندك 3 4 générations في القصبه، فهمتي؟ انت راكي جاية اصلا من جيجل، تاك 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 تاك. تحياتي الناس الجواجره parce que انت ما تشرفي لا جواجره لا les Algériens لا les Algérois، parce que انا من عندي انتيا ماشي algéroise. مستحيل algérois يغلط في الهضرة ديالو ويقول نتقاعد لكم ونرقد ونقعد ونقعدكم. اللي يقعدك فوق سفود ان شاء الله. هكا يا بنت شيخ ابراهيم يا الحقاره. ونتمنى اصحاب بنات بلادي 58 ولاية اللي راهي تقول لكم يا الكوافا، ما كان وحده كافيه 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 كافيه. تعرفي انتي ماشي غير كافيه، انتي arriviste، انتي مخلوعه، فهمتي؟ تعايري الكافي وليد بلادك. الكافي راهو عنده مرا والكافيه عندها راجل اللي غير عليها. اللي راكي تقولي عليهم كوافا ما عندهمش دندو طحان اللي كيما عندك انت اللي راكي مشنقلاتو داياتو à droite à gauche. يا الكذابه يا الملعونة اللي يعطيك نعلة الله عليك ان شاء الله، وتقعدي تجيبيها جهويه. حق الله اللي هو الله غير نرفدوا عليك قضية هنا في بريطانيا على العنصرية ونبعتوها للجزائر parce que كاين قانون دوك تاع العنصريه. وإلا ما مرمدناكش يا بنت الحرام يا الكلبة يا المسخه يا الجهوية يا الكلبه، نعلة الله عليك اليوم الدين. وان شاء الله اصحاب الغرب تقعدوا لها وصحاب الشرق او تقعدوا لها parce que انت ما تستاهليش بنات بلادك. الله غالب الشهلي راهم يتبعوا فيك واللي راهم يكبسوا لك يا طحاحنه يا رخيصة يا ميمي. الله يصفر لك الوجه ان شاء الله ويتعس لك حياتك ان شاء الله اللي راكي تتبعي في هذه الخمجه العاهره. نعلة الله عليك اليوم الدين.